ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده فيديو بسيط جدا هو عن افضل البرامج اللي لازم تكون عندك في الديسكتوب. لازم اي ديسكتوب يكون فيه البرامج ديت، هي برامج سهله جدا وبتسهل عليك الحياه بتاعتك. اما بقى لو جهازك بطيء فلازم تشوف الفيديو السابق بتاعي، هتلاقيه في الديسكريبشن وهتلاقيه برده في الاي اعلى الفيديو هنا. وقبل ما نبدا الشرح ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب. نبدا الشرح بعد الانترو. اول برنامج عندي وهو نسخه مجانيه، بتخش على متجر مايكروسوفت وتكتب اسم البرنامج توينكل تري. برنامج توينكل تري دوت اول ما تعمله انستول اول ما تفتح هتلاقيه تحت كده عند الشريط اللي تحت عندي في الاسفل. تقدر من خلاله تتحكم في سطوع الشاشه زي اللابتوب مثلا. فاكر انت لما كان عندك لابتوب كنت بتضغط على زرار عندك في الكيبورد بيعلي الاضاءه ويوطي الاضاءه؟ فانا دلوقتي مش عاوز اعمل بالزراير دي، فانا عندي البتاعه اللي تحت ديت هعلي واوطي بيها بمزاجي، والتحكم بيكون سهل خالص جدا بدل ما استخدم زراير الشاشه نفسها. تاني برنامج عندي اللي هو الدي اس 4. البرنامج بسيط جدا وسهل وبيسمح لك تشبك يد السوني بتاعك اللي هو الكنترولر اللي هو يد البلاي ستيشن بتاعك بالكمبيوتر، وتقدر تلعب جميع العاب البي سي بالدراع، وتقدر تشبك الدراع بسلك يو اس بي عن طريق لو انت عندك يو اس بي بتوصله عادي او وايرلس. تالت برنامج عندي اللي هو الريفو انستولر. ليه لازم يكون عندك البرنامج دوت؟ عشان بتقدر من خلاله تحذف اي برنامج من جذوره. طب نستنى دلوقتي كده البرامج دي، انت ازاي لحد دلوقتي ما عملتش لايك وسبسكرايب للقناه؟ ازاي يا جدع؟ اي برنامج عندك انت مش عاوزه بتحذفه من جذوره. رابع برنامج عندي هو اير ترامبت. اير ترامبت دوت بيخليك تقدر تتحكم في اي صوت في اللعبه، في اي صوت في الجهاز نفسه، في اي صوت في الديسكتوب. زي ايه؟ زي مثلا انا فاتح لعبه مثلا بابجي وانا عندي ديسكورد وبكلم فيه صحابي، فانا عاوز اوطي الديسكورد واعلي صوت اللعبه بمزاجي خالص. عندي الشريط عندي كده بيظهر لي اي برنامج انا فاتحه، ممكن اغير في الصوت بتاعه، اعليه اوطيه بمزاجي جدا. وبس كده جينا في نهايه الفيديو. ما تنساش تكون عملت لايك وشير عشان ما ازعلش منك. اشوفك الفيديو الجاي. سلام.